صور ها. يلا طيب، طريقة صنع الفخة ونركز. أول شيء طبعا هذا الفخة صنعناها من سلك أدخن، وإحنا شرينا السلك هذا السلك جبناه حوالي 6 ملي أو 8 ملي. ولكن الطريقة الآتية، هذه الزاوية أول شيء نثنيها هيك بالإيد، ونعمل بهذه الطريقة. هاي هيك الزاوية، صورت من فوق صور، ونعملها هاي بالطريقة هاي، ونيجي نثنيها هاي هيك، ونعمل هاي كمان ثانية، ونعمل هون دائرة صغيرة عشان نعمل هاي الثانية نفس هاي الثانية هيك، وبنرجع نثنيها هون، بنرجع نثني هاي تقريبا حوالي نصف دائرة، نصف دائرة. بنيجي هون هاي بنسكرها على هاي هيك، مشان هي عبارة عن أصبحت نص دائرة بهذا الشكل تقريبا. هذا الحكي تقريبا بتاخذ هاي نفس الشكل. هذه هون طبعا بنجيب السلك نفسه، ثاني سلك بنربطه هنا، نعمل له رينج، يعني بنعمل له حلقة هيك مشان يكون زي الفصالية. هون فصالية، بنكبس عليه في الفصالية هون، نكبس عليه بالفصالية هون، شايف كيف هون. طبعا هذا السلك سلك مطاوع، يعني سلك مشان دمي، عملية مشابهة لصنع الفخة، خيط بسلك أسهل مشان تشوف كيف عملية الصنع. نربطها هون، ونيجي بنلف السلك على هذا يكون نفس الطول ونفس الحجم، نص دائرة ثانية فوقيها، ونيجي بنربطه هون بنربطه هون نفس الشيء، ونسكر عليه، بصير زي المفصلية اللي طارتين، طارة من فوق وطارة من تحت. شايف كيف معاذ؟ نعم مظبوط. تقريبا هذا بيكون نفس القياس، لازم ينقسم طبعا، إني بنقسم نفس القياس. بس هاي عملية بس مشان تشوف توضيحية مشان تشوفوا كيف عملية صنع الفخة. هاي الفخة هيك تفتح هيك وبتسكر هيك، لازم يكون الثنتين قد بعض هذولا. طبعا صارت هاد نص دائرة، بتتسكر على نص دائرة. وبنجيب السلك، بسميه سلك ستينلس ستيل أو سلك الشدي. السلك الشدي اللي هو عبارة عن سلك ستينلس ستيل برجع لحاله، اللي هو هذا بنعمل زي زنبرك. لفيت دبي كلياتها ما لقيتش هذا السلك، فاضطريت اروح على محل البناشر، وطوله من كوشك السيارة. هي شوف صوروا هنا، هي في أسلاك هون، شايفين مليانات؟ شايفين هذول الأسلاك هنا هن ستانلس ستيل أو أسلاك فولاذ، يعني إذا لفيته زي الزنبرك برجع مرن. فبنيجي بنحطه بهالطريقة هاي، بنحطه هون مع القياس، بنخلي هون 5 سم أو 6 سم وهون 6 سم، وبنصير نلف فيه بهذه الطريقة. هون بنلفه بطريقة عكسية، بعكس عقارب الساعة، يعني بنحطه هيك وبنلفه هون هيك، وبنفتح هاي الطارة هون لما نوصل. طبعا بقى مش هذا السلك بحكي انه هاي اللي بنلفه سلك الزنبرك قوي، طبعا بدك تضلك ماسكه بفن. ولما توصل هون بتفتح هاي الطارة وبتلفه عليها لفتين هيك، بصير الزنبرك هاي كأنه يرجع لحاله هيك. وبتيجي على هاي الجهة الثانية نفس الشيء، بتلفه بعكس عقارب الساعة، لفتين 3 4 5 قد ما بدك. بس لما توصل تقرب من هون بتيجي على الطارة هذه وبتلفوا عليها هيك مشان الزنبرك ما يفلت. بصير هاي زنبركين. هاي عملية توضيحية فقط لا غير. بتفتح هيك وبتفلتها، بتسكر بهالطريقة هاي. هاي طريقة صنع الفخة اللي هيك. شوفوا كيف. طبعا هذا في اشي اسمه هنا الزنبرك، بنيجي بنثبته في هاي المنطقة هنا. الزنبرك عبارة عن سلك هنا هذا، وبنيجي هذا بنحطه فوق الشاكوشي وبنضرب هذا، بصير عريض هيك، بصير عريض هذا السلك. هذا الشاكوشي هذا، شوف هذا السلك بنحطه فوق شاكوشتين وبنضرب عليه، بصير عريض. هاي بالطريقة هاي، بالطريقة هاي بصير عريض. اضربوا الشاكوشتين لأنه الحديد مرن، حديد عادي. وبنجيب مبرد صغير أو فايل، وبنشكها زي حرف الفي هنا، بنمسحها هان مشان هاي تعمل هوك. هلا بتشوفوا ليش هاي فائدتها. بنيجي بنربطه في هذا المنطقة هنا. هذا اسمه الكرزم أو الرداد.
فلما نيجي نفتحها هيك ونيجي بنركب لهذا المنطقة اللي هون، هذا المنطقة اللي هون بنربط فيها خيط دبل، خيط دبل ومنفوته في خرزي. هاي الخرزي منفوته فيها، منفوته في الخرزي. ليش بنخلطه في الخرزي؟ وبنعقده من فوق. طبعا تخيلوا انه هاي قطعة الكوشك هي قطعة الخبز او الدودي او تعال معاد صورنا، تعال. ها بنحط هذا فايت في قطعة الدبل والخرزي مربوطة من فوق، هاي دبل خيط، ومسكر الخرزي هاي عليه بهالطريقة. هاي بنجرها عليه هيك، بنجرها عليه مشان هذا الخرزي مع الخيط الصغير لما نفتح الفخة هاي ونسكر هذا الكرزم عليها من فوق هيك. هاي طبعا مفتوحة، ونيجي الكرزم نهايتها هين، ها شوفوا كيف، ونسكر عليه هيك ونجيب الخرزي هاي اللي فيها الطعم ونركزها على حرف الفي الصغير هذا اللي عملناه. هاي الخرزي هون، هاي الخرزي بتفوت على حرف الفي، الخيط من خلالها شوفوا كيف. هاي الخرزي على حرف الفي، طلع عليها كيف هذا الخرزي. ها شوف، ها كيف الخرزي ماسكة مركزة على حرف الفي، على الشك اللي ضربناه في الشاكوش وفتحناه في المبرد على حرف الفي. طبعا هذه قطعة الكوشك السوداء اعتبروها انها هي عبارة عن الطعم تاع العصفور الدودي او الخبزي او اللي بدكم اياه. طبعا اول ما يجي العصفور بيجي ممكن يجي من ورا، احنا بدناش يجي من ورا، بدنا يجي من قدام عشان نسكر من قدام. بنيجي بنحط عودي من هون بهذا الشكل، ونيجي بنحط عودي من هذا الشكل بحيث انه يلتقين هم قريبات على بعض، فالعصفور بخاف يجي من ورا، بيجي بلف بيجي من قدام. لما يجي يلف من قدام طبعا هذا الشبك انا ركبت لها اياه مشان اسقط العصفور حي، طيب مشان ما تسكر على ركبته، وكبرت الفخه شوي مشان تصيده كامل هو طيب. هاي شبك صغير ثبته على الخيطان. اول ما يجي العصفور طبعا اكيد العصفور بده يجي ينقل، ما بنقر هيك ولا هي مسكر عليه وماسكيته. هذه الفخه اسمها فخه توماتيك، توماتيك لحالها. شوفوا كيف هاي صنعتها للأولاد، صرنا في عصافير هنا في دبي بفلتنا. هذا الطريقة. طبعا هذا الزنبرك فرجيتكم كيف بيجي من طوله من عجل السيارة وبلفه بتصير زنبرك. ها تفرجوا كيف هاي بتمسك، لو فلت اصبع انا اللي ماسكها هيك ها بتطير تكش ولا هي مسكرة لحالها. ها اطلعوا كيف بنفتحها هيك ونخلي هذا الزنبر هذا اللي هو اسمه الكرزم يجي فوقيها هون هيك انا مربوط، ونمسك هاي الخيط هذا اللي هو الخرزي. هاي الخرزي نركيها هون، شوفوا وين نركيها. هاي الخرزي نخليها تركي في القطعة اللي سويناها هون. هاي بتمسك هيك خلاص مسكت. ها اول ما بيجي العصفور طبعا كلنا بنحط له عودي هون وعودي هون، بيجي العصفور بنقر هاي، ما بنقر هاي ولا بتزحلك عن الخرزي لانها صغيره ومليسه، بتزحلك عن الكرزم او حرف الفي اللي عملناه بالمبرد. شوفوا كيف هاي يا دوب تمسكها ولا ماسكتها على طول. وهذا طريقه صنع الفخه الاوتوماتيك. وشكرا. برضو عملت كمان خليت باب قفص من الاقفاص اوتوماتيك، ركبت له برضه نفس الزنبرك هذا. نعم يا حبيبي استنى يا بابا. هاي الزنبرك ها بقيت انا رابطه بخيط سناره مشان اسحبه بايدي يدويا، لما نفوت العصفور نحط له اكل هان جواه على طول باكله. اما هلا شو احنا عملناه، فلته هيك بصير اوتوماتيك بسكر على طول.